من اليوم اللي أخطأ فيه آدم تسلط الموت كملك مستبد على كل البشر. ولو إنه يسوع عمل أي خطية لكن الموت خلى جسده يتحلل ويعفن ويرجع للتراب. بس قبل 1000 سنة كتب النبي داود: لن تدع تقيك يرى فسادا. وهيك ما كان الموت أو القبر بيقدروا ينتصروا على يسوع اللي ما عمل ولا خطية. وباليوم الثالث بعد موت يسوع ودفنه راحوا 2 من السيدات الصبح بكير على القبر تيزوروه بكل احترام. وفجأة صار في زلزلة قوية لأنه في ملاك نزل من السماء ودحرج الحجر الكبير وقعد عليه، وبسرعة غاب على قلب الحراس. بس الملاك قال للسيدتين: لا تخافا أنتما، فإني أعلم أنكما تطلبان يسوع المصلوب. ليس هو ها هنا، لأنه قام كما قال. هلما انظرا الموضع الذي كان الرب مضجعا فيه، واذهبا سريعا قولا لتلاميذه إنه قد قام من الأموات. فخرجتا سريعا من القبر بخوف وفرح عظيم، راكضتين لتخبرا تلاميذه بما قاله الملاك. وفيما هما منطلقتان لتخبرا تلاميذه، إذا يسوع لاقاهما وقال: سلام لكما. فتقدمتا وأمسكتا بقدميه وسجدتا له. وبهيداك الوقت راح الحراس على المدينة وخبروا المسؤولين الدينيين باللي صار. وهود المسؤولين الدينيين دفعوا مصاري كتير للحراس وقالوا لهم: قولوا إن تلاميذه أتوا ليلا وسرقوه ونحن نيام. بس كذبهم ما نجح بأنه يخفي الحقيقة، لأنه القبر كان فاضي، ويسوع دفع بموته أجرة خطايانا. ولما دفنوا يسوع بالقبر راح يسوع لحفرة الموت والتحلل. من خلال قيامته غلب الموت، وهو بيقول هلأ: لا تخف، أنا هو الأول والآخر والحي، وكنت ميتا وها أنا حي إلى أبد الآبدين، ولي مفاتيح الهاوية والموت. فلكل اللي بيآمنوا بهيدا الخبر اللي بفرح، فالموت ما هو إلا بوابة بتوصل لمحضر الملك اللي قال: إني أنا حي فأنتم ستحيون.